السلام عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد لا فيديو تكونوا في احسن الاحوال نتوما العائلات ديالكم والاحباب ديالكم. اليوم عندي جوج تحليات البنات، غادي يعجبوكم بزاف. كانت عندي واحد الضيافه وحبيت نشارك معكم هاد جوج تحليات هادو اللي غادي يعجبوكم بزاف، اللي بالمول العجيب بالكريمه والكريمه ديال السيترون، وكذلك عندي بسبوسه اللي بالكريمه ديال المندرين. غادي يعجبوكم بزاف هاد جوج تحليات اللي غادي تجربوهم ويوليو معتمد عندكم. ما تمشيو فين، تبعوا الفيديو الى الاخير. وكنقول لكم البنات دائما بارطاجيو باش تعم فائده للجميع وكل شيء يستافد الاحباب ديالكم والعائلات ديالكم، علاش لا؟ وكذلك ديروا البصيمه ما تنساوهاش باش نوصلوا لاكبر عدد ان شاء الله. كما كتشوفوا الكيكه المول العجيب كتجي رائعه وكتجي اسفنجيه ومنسمه بالسيترو وبالكريمه ديال السيترو. غادي تعجبكم بزاف وغتولي معتمده عندكم وغديروها لوليداتكم. ما تمشيو فين، تبعوا الفيديو الى الاخير. وكنقول لكم بارطاجيو البنات باش نوصلوه لاكبر عدد ان شاء الله بحول الله. وندوزوا للمقادير وطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمقادير، عندي هنايا نص كاس ديال العنبه ديال الزيت، وعندي نص كاس ديال السكر حبيبات، عندي كاس مملوء ديال الدقيق الابيض، وواحد معلقه ديال الخل، واحد دانون ديال الفاني، وجوج بيضات وبشر ديال الحامضه، وكذلك جوج خمارات ديال الحلويات. غادي نبدا نحضر. غادي ندير البيضات ديالي مع نص كاس ديال السكر حبيبات. المقادير كلهم معبورين بكاس ديال العنبه كما كادي تشوفوا. بالنسبه المول من الحجم الصغير، ماشي من الحجم الكبير. هذا القياس اللي يمكن لكم، اللي عنده المول كبير يدير القياس مدوبل. كنطرب البيض ديالي مع السكر. اليوم غادي نخدموا كل شيء غير بالطراب اليدوي، بالنسبه للناس اللي ما عندهمش طراب الكهربائي. غادي نضيف الزيت تدريجي ونبدا نطلع في البيض ديالي كما كتشوفوا حتى كيبدا يبيض ليا الخليط. غنضيف واحد المعلقه ديال الخل الابيض، وغادي ندير البشر ديال السيترو اولا ديال الحامض. حامضه كبيره يعني تكون كبيره، الا كانت عندكم صغيره نديروا جوج ديال البشر. كنضيف دانون طبيعي، دانون ديال الفاني، وكنخلط. وكنضيف الدقيق ديالي الكاس المملوء، وكذلك جوج ديال الخمارات او خميره الحلويات. صافي غادي نخلط الخليط ديالي، وغادي نوضعه في القالب ديال المول العجيب، هذا الحجم هذا الصغير المدهون بالزبده. وغادي نفرغ فيه الخليط ديالي. الفران مشعول على 180 درجه. من غادي ندخل الكيك ديالي غادي نقص من الحراره. غادي ندير 160 درجه، نخليها طيب ونرجعوا نتلاقاو. غادي ندوزو نحضروا السيرو اللي غادي نسقيو به الكيك. عندي كاس ديال السكر حبيبات، عندي حامضه كبيره معصره، وعندي كاس ديال الماء ديال العنبه. بالنسبه للسيرو كلشي راه كيعرف يحضر السيرو ديال اللي كنسقيو به الكيكات. وعندي واحد الحامضه اللي عندي لها طرونشات اللي ترخي لينا لوغو، وفي نفس الوقت نعسلو به للتزيين. كنوضع هادشي على النار وندوزو نديرو الكريمه. بالنسبه للكريمه عندي هنايا بشر ديال الحامضه كبيره، وعندي العصير ديالها. عندي نص كاس ديال السكر حبيبات اولا 5 المعالق كبار. بالنسبه للكريم باتيسري عندي هذا النوع هذا. عندي 4 المعالق ديال كريم باتيسري، كاس ونص ديال الحليب. كنوضع كاس ونص ديال الحليب في شي كاسرونه، وكنوضع السيترون ديالي او الحامض، كذلك السكر حبيبات، وكذلك الكريم باتيسري او كريم حلواني، وبشر ديال الحامضه. غادي نوضعهم على النار ونبداو في التحريك ديالهم حتى تعقد لينا هاد الكريمه هذه اللي كتجي رائعه وكتجي لذيذه بهاد البشر ديال الحامض وبالسيترو. بالنسبه للكيك من بعد ما خرجتها من الفران غادي نبدا نسقي فيها بالسيرو اللي حضرنا كما كتشوفوا حتى تشرب ليا السيرو كامل وتفسق ليا كامله.
بالجوانب ومن الداخل، كامله ندورو بها بالسيرو باش تعطينا المذاق ديال السيترون. بالنسبه للكريم باتيسري او الكريم الحلواني، يبدا كتعقد ليا على النار كما كتشوفوا بممارسه تحريك حتى تبدا دير لكم في الفقاعات وتبدا تقال. صافي راها وجدات. وبالنسبه للكيك راني من بعد ما درت لها السيرو ودرت لها اللوز ايفيلي محمر. يمكن لكم تزينوها باي حاجه عندكم، بالكوك او بالكاوكاو كونكاسي. انا درتها باللوز ايفيلي. وبالنسبه للكريمه مني بردات ليا شويه وضعت ليها واحد دانون ديال الفاني، دانون طبيعي ديال الفاني. وغادي نخلط ومباشره غادي نكب في وسط الكيك ديالي. وصافي غادي ندخلها الثلاجه حتى تجمع لي هاد الكيك هادي، ونرجعوا نتلاقاو تشوفها في الشكل الاخير. وهذه هي الكيكه ديالي اللي في ديال المول العجيب، كتجي على هذا الشكل هذا. زينتها بهذاك الطرونشات اللي عسلت ديال السيترون، وحطيت فوق طرونشات واحد شويه ديال الحامض محكوك، وكذلك الوريقات ديال السيترون. وكانت هذه هي الكيكه اللي بسيطه وطبيعيه وكتوجد في الحين البنات. ما فيهاش مكلفات كثيره وكتجي اقتصاديه، وفي المذاق ما نقول لكمش المذاق ديالها كتجي رائعه كامله من السبب بالسيترون. جربوها راه غادي تعجبكم بزاف البنات، وغتولي معتمده عندكم وصحيه واقتصاديه، ما فيهاش مكلفات كثيره. وهذه هي الكيك العجيب ديالي. وانتظروا البسبوسه ديال كريم بالنسبه بالمندرين، غادي نقدمها لكم في فيديو جاي ان شاء الله بحول الله. وكنقول لكم السلام عليكم والى اللقاء، الى فرصه قادمه ان شاء الله بحول الله. وما تنساوش البنات دائما كنقول لكم البصيمه وبارطاجيو باش تعم فائده الجميع ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.